مساء الخير. تحية للحضور الكريم، تحية لزملائي. جد سعيدة اليوم ونحن نحتفل ونحتفي بنجاحنا، فهنيئا لنا جميعا بهذا التتويج وهذا النجاح، وأتمنى أن يكون فاتح خير علينا جميعا بمزيد من التألق والتفوق والعطاء. بداية أتوجه بخالص عبارة الشكر والامتنان لمؤسسة أبسوبار وكافة الأطر التي تسهر على سير هذه القافلة الإنسانية الثقافية، كل باسمه ودوره. يعني أود شكر جميع الآباء والأمهات الحاضرين على دعم بناتهم وأولادهم، وعلى رأسهم أمي الغالية، فدمت لي قديستي وهنيئا لنا وشكرا. السلام عليكم. أول شيء أشكر جميع الحضور. كنشكر المؤسسة ديال أبسوبار على رأسها العراقي. كنشكر الأم ديالي والأخت ديالي اللي حضروا معايا اليوم. كنهنئ الزملاء ديالي جميعا على فلاش ديال الأكاديمي، وكنتمنى ان احنا ان شاء الله نواصلوا في هذا الشيء ونقدروا نقدموا شي حاجه للناس اللي اكثر واكثر، وشكرا. Comme nous n'avons pas préparé ma speech, bon, je remercie toutes les personnes ici présentes en salle. Spécialement ma mère qui s'est déplacée aujourd'hui pour assister à ma réussite avec toute fierté. Ensuite, les remerciements les plus sincères pour l'encouragement de la Ahmed pour tous vos efforts et votre dynamisme pendant vos cours. Je remercie aussi l'Académie Absoubar de nous avoir donné l'occasion de forger notre carrière. Et finalement, je félicite tous mes camarades de promotion et je vous souhaite un très bon courage. السلام عليكم. بهذه المناسبة كنبغي نتقدم بالشكر الجزيل للوالدين ديالي نجاة زوقا ومولود عربان على الحضور ديالهم وعلى الصبر ديالهم حياة سنوات الدراسة. ثانيا كنوجه الشكر للانستيتو أبسوبار
وبالخصوص الأستاذ أحمد العراقي على المجهودات ديالو، على المجهودات ديال الطاقم الإداري والتربوي ديال الانستيتو. اي فينالمون كنتوجه بتحيه للزملاء ديالي بمناسبه التخرج ديالهم، وكنقول لهم كنتمنى لكم التوفيق. شكرا. Monsieur le directeur, chers amis et chers camarades de promotion, chers parents, merci de m'avoir applaudi en cette occasion tant spéciale pour moi que pour les gens qui ont contribué à ce qu'elle voit le jour. Je suis très émue et honorée d'avoir été invitée à prendre la parole à l'occasion de la remise des diplômes de notre promotion. Je remercie à titre particulier le directeur, Monsieur Relaqi Ahmed, à qui je témoigne ma gratitude pour son aide, qui m'a encouragée à mener mon projet à bon port, ce qui a finalisé ce diplôme dans l'importance et d'envergure suite à la formation que j'ai reçue et qui me permet d'enrichir et d'approfondir encore plus ma recherche à l'Institut national de l'action sociale. Je remercie toutes les personnes qui se sont rendues disponibles au cours de notre cursus. Merci également à l'ensemble du corps professoral, des hommes et des femmes dont l'ambition est de servir et de nourrir la nôtre, avec toute ma considération et respect. Merci. شكرا بزاف. انا ما كنتش عارفه بلي هذا الكلام خالص ديال اي غلط هادو كله. اول حاجه كنبغي نشكر المؤسسه ديال ابسوطات الاكاديميه ديال الشباب ابسوطات ومسيو احمد العراقي على الفرصه اللي رائعه جدا. تعرفت على ناس اللي هما بروفيسيونيل وتعرفت على اصدقاء مزيانين بزاف، وشكرا بزاف على هاد الفورماسيون، وكنتمنى نزيدو نقدم ان شاء الله ونعملو شي حاجه ونكون عند حسن الظن ديالكم ان شاء الله. شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام على خاتم المرسلين. أستاذ أحمد العراقي، مدير أبسوطة للأعمال الاجتماعية، أساتذة الأجلاء، الأهل والأحبة، زملائي الخريجون، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. باسمي وباسم زملائي فإنه من دواعي فخري واعتزازي أن أقف اليوم بينكم لنحتفل بتخرج نخبة من بشائر الخير والعطاء، طلبة الفوج الخامس لمسلك المساعدة الاجتماعية من زوهرة أول معهد خاص للأعمال الاجتماعية بالمملكة المغربية. نحتفل بعطاء آخر يكتب بالخط العريض في سجل إنجازات المعهد الذي يسهر دائما على تقديم الأفضل لجميع الطلبة والطالبات. هنا شباب يقفون اليوم بين أحضان هذا الصرح العلمي المتميز الذي احتضن أحلامهم وطموحاتهم، يقفون ليقولوا شكرا لكل من شاركهم ذكريات هذه السنة التي تكللت بالعطاء والحكمة والإرشاد. ولا يفوتني أن أقدم جزيل الشكر للأساتذة الأفاضل على مجهوداتهم الدؤوبة والمتواصلة في إثراء الحياة الطلابية بكل من شأنه أن يصقل شخصياتهم وينمي مهاراتهم ويعزز ثبات خطواتهم على دروب الحياة. زملائي، هذه هي الحياة، محطة تلو الأخرى نقف على أعتابها في انتظار القادم من الأيام. تذكروا أننا وإذ نسكن الحاضر بالجد والعمل فإن المستقبل ينتظرنا بالخيرات والأمل. إلى والدي الحبيبين أعترف بأنني قد لا أجيد الرمزية بأن قلمي يتضاءل أمام عظيم عطائكم، لكن عهدي بكم تقرؤون ما خلف الكلمات وتدركون أحلامنا بنظرات وتغفرون عجز طفلتكم عندما تحاصرها اللغة بين حروف ثلاث منها شكرا. أيها الحفل الكريم، سنقولها اليوم غدا وأبدا لكل من خط سطرا في سجل العطاء، لكل من نثر فوق الرسم معالم من أسماء، لكل من غرس شجرة أوراقها العلم والمعرفة. شكرا لكم إلى أن تجف الأقلام، ونرجو منكم أيها الحضور الكريم تقبل هذه الكلمات المتواضعة مع فائق الحب والاحترام. شكرا.
messieurs, bonsoir. Nous avons l'honneur de vous représenter à la cérémonie de remise des diplômes. Tout d'abord, avant de commencer, laissez-moi féliciter mes camarades diplômés. Nous remercions tout d'abord M. Ahmed Al-Iraqi, ainsi les autres membres de l'Absopad pour le fidèle service pendant toute l'année. Merci également à ma petite famille et aussi aux chers parents de mes amis diplômés. Je vous souhaite une excellente soirée. Merci. مساء الخير جميعا. في هذا المعهد الجميل الذي تلقينا من خلاله صنوف من العلوم والمعارف وأيضا مجموعة من الأنشطة والتدريب التي كان لها الأثر الجميل على نفوسنا، وإنه لشرف لنا أن نقدر جهودكم المبذولة مع تمنياتي لكم بالمزيد من التقدم والازدهار في عملكم والاستمرار في العطاء والمحافظة عليه. كما أتوجه بالشكر الجزيل لوالدي ولآبائنا على الرعاية والعناية وحسن التربية. أشكر أيضا زوجي على مساندته وتحفيزه لي على الدراسة عموما، وأيضا ابنتي رفيدة الغالية. ولا ننسى فضل الأساتذة الذين لم يبخلوا علينا بكل علم نافع. هذا الجهد والوقت أقول لهم وأكن لهم حق الشكر. أشكر الطلبة جميعا وخاصة من جمعتني بهم صلة الصداقة، والشكر موصول لكل من ساهم في إنجاح هذا الحفل إدارة وأساتذة وطلبة. شكرا لكم جميعا. Les membres de l'administration, chers camarades, chers amis et surtout chers mes parents, je veux vous dire merci beaucoup. Alors ce soir c'est la célébration ou la commémoration après une année au sein de cette école. Cette célébration nous mérite ou bien une groupage qui se trouve une année lors desquelles chacun d'entre nous peut vivre un parcours très enrichissant. C'est donc la fin d'une belle aventure. Je veux vous dire ce quel plaisir cela était pour moi d'avoir pu la vivre avec vous et tout vous revoir ce soir. Merci. يسعدني ويشرفني أن أقف أمامكم اليوم أساتذة أصدقاء وعائلة في حفل تخرجنا هذا، ولا يفوتني أن أنوه بالتكوين والتكوين الفعال الذي قدمته لنا إدارة المعهد الوطني الخاص للعمل الاجتماعي. وإنني لأهدي ثمرة جهدي وكفاحي لأمين عزيزتين غاليتين حاضرتين معنا هنا. الأولى ولدتني والثانية ربتني. أشكر لهما معروفهما وإخلاصهما وجميلهما. وإنني كذلك لا أهنئ الصديقة بشوشة متميزة وفاء لحصولها على المرتبة أو الرتبة الأولى في سلكنا سلك المرشد الاجتماعي. كان تنافسا شرسا وشريفا في الآن ذاته. هذا وأتمنى للجميع المزيد من التألق والنجاح في سماء العلم والمعرفة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. So the beginning of this formation, actually I couldn't even speak in front of 4 people, so it was really good for me, and I understand and I experienced a lot of things,
And I really want to thank Mr. Eraki because he was with us all this year and he helped us to discover in ourselves a lot of things. And also to thank you to my friends that, I mean, especially with everything, we've been like really friendship and okay, thank you very much. And it was like really good experience. And I can't wait for next year, inshallah. لحضوركم وأشكر طاقم أبسوباد وخصوصا الأستاذ أحمد العراقي الذي بذل مجهودات جبارة في إيصالنا لهدفنا. كانت هذه أحسن تجربة في حياتي، تعلمت منها الكثير خصوصا روح المساعدة والعمل الإنساني بصفة عامة. أشكركم جميعا وخصوصا عائلتي. أشكر السيد أحمد العراقي رئيس المؤسسة على مجهوداته الجبارة وأخلاقه العالية التي زرعت في قلوبنا قيم المحبة والإنسانية أيضا. وكما يسرني أن أشكر أمي الغالية التي انتظرت هذا اليوم بأحر من الجمر. ولن أنسى طبعا أصدقائي وعائلتي وأيضا الحضور الكرام الذين جاءوا ليشاركوننا فرحتنا في هذا اليوم المميز والرائع. لحظات من الفرح وارتشاف من السعادة تكسوها محيا بعضنا من طعم نهاية عمل ناجح لتروي ظمأ سنة من الاجتهاد وتنسال لها وترسم رونق البهجة في نهايتها لنتقاسم هذه اللحظة بما يبهج قلوبنا جميعا. فألف مبروك علينا وشكرا لكم. السلام عليكم ورحمة الله. شكرا للسي عبد الله على هذا الكلام الجميل. أولا كنشكر الحضور الكريم وكنبارك الإخوان والأخوات الطلبة. أولا كنشكر هذا المنطلق بنا في مركز أبسوباد وكنقدم الشكر لجميع الطاقم الإداري اللي كيشرف على أبسوباد وكنعترف بأن الجميع ديالكم غنبقى مدى الحياة على اعتبار بأن الميدان الاجتماعي هو ميدان إنساني يعني كيهتم بواحد الميدان اللي كيهتم بواحد الفئات اللي هي كأمس الحاجة لنا. هذا ماشي تشريف، هذا تكليف كينتظرنا واحد العمل جبار ان شاء الله يا ربي. وكنطلب الله سبحانه وتعالى نكون على حسن الظن وتاكد بان سعيد اننا نلقاو نرى الاشاره ديالكم. وشكرا بزاف لكم جميعا والسلام عليكم ورحمه الله. كان بأمك عودة الشتاء. من طرف الأستاذة الجامعية طبعا
2, 3. Institut Absopa.